السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله الصحه تكون لاباس. توجور في قناتكم سبورا لا دي زاد مع كادي. مرحبا بكم خوتي وبارك الله فيكم على الدعم، سواء عن طريق الاشتراك او عن طريق لي كومونتير او عن طريق الهجام. ماذا بينا اللي يتفرج فينا جديد خوتي نقولوا له مرحبا بك اولا، وماذا بينا تشارك معنا في القناه طبعا اذا عجبك المحتوى. ونبدا موضوع حلقه اليوم، هو الجوهره اسماعيل بن ناصر. اسماعيل بن ناصر، مقابله اليوم هي المقابله 24 بدون هزيمه. تغلب على الفريق أودينيزي بنتيجة 2-1. يعني مقابلة في القمة كالعادة لإسماعيل بن ناصر. نبدأ أولا خوتي، قبل ما نبدأ نقول ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم بعد العين والعين والحسد، لأن كثرة تعليل الهضرة ورا محل اهتمام أو محل كلام كل الصحافة، سواء عالمية خليجية عربية شمال إفريقية، إضافة إلى اليوتيوبر بمختلف مواقعهم، أي مصريين جزائريين تونسيين ومغاربة. شنا كثير الكلام عليه، الناس تهدر عليه سما كان هو. إن شاء الله بربي احنا يخفوا عليه الهدرة ويخلوه يا خوتي، خاطر العين هذه حق، نعرفوا باللي العين حق. وهذا اللاعب راه في تطور مستمر، وإحنا في حاجة إليه في حاجة إليه. نبدأ خوتي هذا اللاعب شنا تطور خاصة في الآونة الأخيرة، 5 أو 6 مقابلات الأخيرة. هو كان لاعب ممتاز، لكن هذه ال5 أو 4 مقابلات حتى 6 مقابلات الأخيرة شنا تطور ملحوظ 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 ملحوظ، خاصة في الجانب الهجومي. شنا خوتي بإسماعيل بن ناصر تبدل طريقة لعب كما احنا نقولوا 180 درجة. كيف خوتي؟ كان مركز على الدفاع. كان بزاف يتسائلوا يقول لك بن ناصر ما يساهمش في الهجوم، تسديداته ما كانتش بزاف، التمريرات الطويله كانت عنده ناقصه بزاف الى غير ذلك من الامور. في ال6 مقابلات الاخيره او 5 مقابلات الاخيره بدات تبان طريقه لعب جديده لبن ناصر، وهي الدفاع من خلال مركزه كستة أو كمسترجع أو إلى غير ذلك، ثم انتقاله مع انتقال الكرة إلى الهجوم سواء بالكرة أو بدون الكرة. نعرف إحنا هو عنده طريقة مراوغة جيدة، عنده تحكم في الجسد تاعو بطريقة ممتازة والليونة رائعة. إضافة إلى هذا بدأ يمرر التمريرات الطويلة، وبانت هذه خاصة في المقابلة الأولى، المقابلة اللي فاتت والمقابلة تاع اليوم. تمريرة الهدف إلى إبراموفيتش، ومن إبراموفيتش بدأت الهجمة، الهدف الأول. إضافة إلى تمريرة الهدف في المقابلة اللي فاتت، إضافة إلى تواجده في مركز الخصم أو مركز الجزاء للخصم. يعني شناه تواجد كما احنا نقولوا، إن لم يكن طيلة المباراة، يعني شاك فوا تصيبه في منطقة جزاء الخصم. وهذا تطور ملحوظ نتيجة للتطور البدني. لما تكون عندك كما احنا نقولوا إمكانيات بدنية كبيرة تساعدك في تقدم في اللعب، سواء بالكرة بدون الكرة، في قطع الهجمات المعاكسة، في ارتداد، في التقدم، في سرعة الانطلاق إلى غير ذلك. إن لم تكن عندك إمكانيات بدنية ما تقدرش تقوم بالدور اللي راه يقوم به إسماعيل بن ناصر. لهذا تطور بن ناصر ليس تطور فني أو تطور تقني، يعني إنما تطور بدني بامتياز. لأن بن ناصر مقبل يعرف يلعب كرة، يعرف يبلوكي، يعرف يتريبلي، يعرف، لكن الجانب البدني كان ناقص. جال ميلان وطريقة اللعب بالطليان أو الدوري الإيطالي، يعني طريقة دفاعية وطريقة بدنية. خاصة نشوفوا هذا صراعات بن ناصر في الصراعات الفردية، تطور بزاف، تأقلم، ولا يعرف كيف يتاكلي، ولا يعرف كيف يخلص الكرة يعني بدون خطأ، بدون إصابة، إلى غير ذلك من الأمور. الجانب البدني، وهذا للتحضيرات البدنية والكوتش المخصص له للتحضيرات البدنية. وهنا تشوفوا ميزة لاعبين الوسط، لازم تكون عندهم إمكانيات بدنية رهيبة باش يتطوروا ويقوموا بالدور اللي يقوم به اغلب لاعبي او اغلب نجوم خط الوسط في العالم. ونشوفوا حنايا امثال بوغبا، نشوفوا امثال سابقا بيلو، امثال فيراتي حاليا، امثال موديريتش، امثال يعني لاعبين كبار كبار وكبار، بوسكاس الى غيره. ان لم تكن عندك الجانب البدني ما تقدرش تشارك في الدفاع وتشارك في الهجوم. لهذا تطور بن ناصر بدني بصفة أساسية، لأنه هو لاعب ممتاز، موهبة كروية، يعني تقني فني إلى غير ذلك من الأمور.
ما نقولوش كامل، كما ما يقولوش كامل، لكن كما احنا نقولوا من اللاعبين الكبار على مستوى العالمي، في من خلال إمكانيات ترويض الكرة، تريبل، لي باس، كل شيء. لكن الجانب البدني تطور كما احنا نقولوا بصورة كبيرة وكبيرة جدا، وهذا ملحوظ. أنت واحد مثلا لاعب ما عندكش القابسة كما احنا نقولوا بالعامية، ما تطيقش تشارك في الهجومات، تكتفي بالدور الدفاعي بس كي تنتقل للهجوم تعيا. لهذا يقوم المدرب بتغييرك، يعني 65 أو 70 دقيقة، أو مثلا حتى 55 حتى 60 دقيقة يقوم بتبديلك. لكن لما يشوفك أن عندك إمكانيات بدنية مثل إمكانيات بن ناصر حاليا، يعني يخليك تكمل 90 دقيقة وحتى 120 دقيقة، لأنه يحتاجك مام في لي ماتش ما يريحكش، لأنك عندك إمكانية تلعب. وهذا هو الجانب اللي طور فيه بن ناصر، يعني الجانب البدني، خاصة في الظروف الدوري الإيطالي. نعرف دوري اندفاعي، دور كما احنا نقولوا صراعات بدنية أو صراعات ثنائية. لهذا استفاد كثيرا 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 بن ناصر من انتقاله إلى الدوري الإيطالي. ورانا نشوف كذلك اللاعب الآخر الجزائري محمد فارس، وهو كما احنا نقولوا اكتشاف او نقولوا المفاجأة السارة في الدوري الإيطالي، خاصة للاعبين الجزائريين. يعني كان مهدد للسقوط للدرجة الثانية، جاء للدوري الإيطالي في نادي كبير كبير وينافس على المراكز الأولى أو المراكز الأربعة أو مراكز دوري أبطال أوروبا، على الأقل دوري الاتحاد الأوروبي. لكن راه في مفاجأة وفي كما احنا نقولوا نسق متصاعد. من بعد نديروا على أخبار محترفين خوتي حسة، ونتكلموا على تطور فارس أو ظهور فارس بالسبعيني، رامي بالسبعيري. هذا التطور الرهيب، وهذا اللاعب اللي راه جاي من البعيد وغادي إن شاء الله بربي يطرق باب احتراف لأكبر الأندية إن شاء الله. أني متمنيه ينتقل إلى سواء بايرن ميونخ، سواء، مع العلم أنه متعددة مناصب تلعبه وين حبيت. برامي تقدر تلعبه ظهير أيسر، مسترجع، كيما طلع لك مدافع أيمن، مدافع أيسر، كيما طلع لك تلعبه، كيما طلع لك تلعبه. وهذه ميزة في اللاعب، ميزة في اللاعب، يعني الفريق اللي عنده لاعبين كيما هاك ما يستغناش عليهم بسهولة. إن شاء الله خاوتي عجبتكم الحصة، ونتلقى في مواعيد أخرى، والسلام عليكم.